بزاف ديال الناس كيبغيو يبداو مشروع ديالهم الصغير، ولكن المشكل اللي كيلقاو هو راس المال. الاغلبية عندهم غير 300 درهم وباغيين يبداو بها، ولكن مني كيمشيو عند مولين جمنه كيفرضوا عليهم يشريو كمية كبيرة اللي ما قادرينش عليها، وكيرجعوا اللور وكيخسر داكشي اللي عنده. مع مجوهرات بالجملة غادي تلقى راحتك، حتى ب 200 درهم فقط تقدر تبدا مشروعك. ماشي ضروري يكون عندك راس مال كبير، والتوصيل متاح لجميع المدن، تخلط السلعة كيف ما بغيتي بلا اي مشكل. ايواش كتسنى؟ دخل لقنواتنا، كاين القناة واتساب، كاين القناة تيليجرام، وكاينه الصفحة في الفيسبوك. الا ما عرفتيش كيفاش صيفط لينا ال message في الواتساب، صيفطوا ليك الشرح، غادي تلقى كلشي، السلعة اللي عندنا مع الاثمنه ديال الجملة وكلشي واضح. الا بغيتي ال commande تواصل معنا في هذا الرقم على واتساب. ها حنا كنتسناكم، مرحبا بالجميع.